اسمح لي، ومادام احنا يحكموا فينا المرتزقه، يعني la Chine وفرنسا والروس، ما نرفدوش بالراس. Jamais. يعني حزب البعث الاشتراكي وحزب البعث الاشتراكي تاع بوخروبه وجماعته، ليس الجزائر فقط، الدول اللي تابعين لحزب البعث الاشتراكي كاع راهم يخلصوا، منهم القذافي في ليبيا، ليبيا راه يتخلص، منهم جمال عبد الناصر في مصر، مصر راه يتخلص، منهم الاخر صدام حسين في العراق كيف كيف، حتى تونس بورقيبه. هادو الدول كاع راهم الشعب تاعهم الخبز مشتاقوا. اه صح. وهذا الحزب البعث الشيوعي، كاين ناس درك مثلا باش ما نديروش شراكة مع فرنسا، مع ال côté تاع فرنسا والمروك، يقول لك لا لا، وباش انت دير شراكة مع الامريكان لازم تدير تطبيع مع اسرائيل. هل اسرائيل هو حنايا بالنسبة لنا، هل عندنا مشكل احنا مع الامريكان؟ عندنا احنا مشكل مع عندنا الامريكان؟ مشكل مع ال système حنايا. عندنا احنا مشكل؟ هل احنا مثلا عندنا مشكل مع اسرائيل؟ هل اسرائيل هم اللي قتلونا بوضياف؟ لا لا لا. هل اسرائيل هم اللي داونا عندنا 1800 مشكل مع مليار؟ عباد خانوا الامانه. هل اسرائيل هم اللي خرجوا نساء تاع الناس راهم يطحنوا فيهم في الزنق؟ هل فرنسا هي اللي كونت جيل bâtard؟ صح. انا ما عندي حتى problème مع اسرائيل. نحن كلنا ليس ضحايا إسرائيل، وإنما والمروك ضحايا والمغرب. النظام. هذا البوليزاريو، انا نقول لك الحكايه، هذا حزب البعث الشيوعي، حبوا البوليزاريو يديروها دوله، هي عمرها لا كانت دولة وعمرها لا تكون دوله. ديروا حكاية في السبعينات وما قدروش، لانه الامريكان في المرصاد، الامريكان والحلفاء تاعو اللي هما الترك والطاليان وما يشبه، وهما بالنسبة لنا هذوك اصدقاء. يبلغ محمد، يبلغ شوادي خويا، يسلم عليك شوادي. يسال عليه الخير، فهمت؟ حنا درك واش هاد الناس واش حبوا يديروا؟ حبوا يديروا لنا العداوة مع المروك، داروها في السبعينات وما كلات لهمش. بوليزاريو عملها تكون دوله، هما علاش حابين يديروا البوليزاريو دوله؟ علاش؟ البوليزاريو شنو هي؟ الساقيه الحمراء وهذا الساقية الذهب. الحمراء. بوخروبه هذا اصله من الساقيه الحمراء والذهب. حنا من الساقيه الحمراء، من الذهب. انتيا؟ حنا famille الدباغي، الدباغه، واش كانوا يديروا في الساقيه الحمراء؟ الساقيه الحمراء وادي الذهب ليكون. شو الساقيه الحمراء؟ سموها الساقيه الساقية. الحمراء parce que كانوا يدبغوا فيها الصوف تاع الكباش بالدم. يا أخي، بكري هذه. انا المقصود تاعي ماشي باش نسمي لك المنطقه. اه فهمتك. يعني الساقيه الحمراء وادي الذهب هي البوليزاريو. البوليزاريو. هو l'origine تاع الجواجله. والجواجله معناتها الزواج، لا كي جاو تركزوا في المنطقة هذيك حبوا يتزوجوا مع القبائل باش يستوطنوا، كما داروا المروك مع السلطان تومي، لانه تومي وليد بلادي من الفاس. فهمتك، الله من الدراري، وراك تكون نتايا. الله يبارك. فهمت؟ مصطفى تومي تاع اللي كتب القصيدة للعنق، الله يرحمه. على بالي، نعرفه. سبحان الله يا لطيف. وانت اللي تعلم، كاين شي ناس كاين مسحاهم يقولوا يقولوا خافوا. خاف. واش يحسبوا معناتها كل شيء هذه؟ خفيف. لا لا، خلينا من الخفيف، واش معناتها هذه؟ كاين ناس par exemple tellement تحشم وكدايا، الناس تتاثر عليها لا، ويقول هذا لا، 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 خواف وعنده القصة لحيه. لا لا، القصة تاعو ماشي باللحيه. قصه. لا لا، القصة تاعو هو مع ابو خروبه كي داو للناس تراب تاعهم، كان عندهم la famille تومي تراب كبير في دراريا، وهما فحصيين كيما انا، يعني من المنطقه، من النتيجه. فحصيين، نعم. والسلطان تومي كان من la famille تومي، وفي البيار كانت الكوشة تاع تومي. تومي. ماشي زناته، لا لا. لا لا. زناتة. فحصيين. فحصيين. فحصيين حرين. الله يبارك. فهمت؟ هما وغبريني فهمت؟ هما يشبه غبريني، هذوك. يا. فهمت؟ هذوك يعني ولاد بلادي الله يبارك. ولا غبار عليهم. ربي انا يحفظك. امازيغيا. هذا اللي حوس يفهم بابيو مين ويقول لكم هو من لا لا. عطاكم حتى فحصي اصله. من مدينة شرشال. الله يبارك. عاصمة الدولة الامازيغيه. صح. فهمت؟ وهذيك اللي يسموها فرشيطه كانت الدولة النوميديه، العاصمة تاعها في شرشال، وكنا ربع دول زائد الجزائر، خمس دول. والبوليزاريو عمرها لا كانت دوله، كاين تونس، ليبيا، المغرب. موريتانيا والمروك، زائد الجزائر خمسه. هذا كنا بابيو نحكموا. حبيت نسقسيك دوكا. انت يا النصيحة تاعك في الوقت الراهن اللي انا عايشينه ومع خروج السفاح توفيق. السفاح؟ لا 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 لا، ليس بسفاح. وشنو هو توفيق؟ شوف، كل انسان يخطئ ويصيب الا ربي سبحانه وتعالى اللي ما يغلطش. احنا هذ الناس اللي غلطوا مثلا، وبربي رب العالمين واش يقول؟ كل بنو ادم خطاء وخير الخطائين التواب. التوابون. حنا درك التوفيق واش يدير؟ قال يا سي التوفيق ولا الحاج التوفيق نبعثه يحج، قال عاوننا كيفاش يسلموا لنا السلطة والشعب يقرر المصير تاعو بيدو، لانه الشعب هو مصدر السلطه، ونديروا رايس مستوى عالي ويخاف ربي ويمشي لنا البلاد. اذا كان des arrangements بيناتنا on va s'arranger، ماشي problème. انا باش نبقى ننتقد فيه ولا ينتقد فيا ولا حسايف، هذا ما تجيب حتى فايده. أنا فاهمك، ولا ناس أنا ديرهم لي في الحبس، انا ما عندي حتى فايده. أنا فاهمك، تسمى c'est le moment حل الخلاف ووجود حل بارك الله وايجاد فيك. حل سياسي بارك الله للازمة اللي فيك. رانا عايشينها. بارك الله فيك. شكراً حلول جزيلاً. وليس حل. حلول، يعني عدد. حل كيفاش نكريو اقتصاد، لانه الاقتصاد راه zéro. ودرا احنا راح نطيحوا في يد le FMI لهذو اللي يكرهوا اليهود، صندوق النقد الدولي، والعقوبة شكون اللي encaisser هم؟ الشعب. اذا كان الخبزة راهي ديال 1000 فرنك، شحال تولي دير 10,000. C'est ça. وليكن في علمك باللي من المرتزقة هذا، الرئيس تاع ليبيا القذافي خلط في الامريكان ولا دار عليه l'embargo. باطا تاع لحظة كانت عندنا دير 700 فرنك ولا تدير 2005، parce que ولينا داروا عليهم l'embargo، ولينا واش نجيبوا حنايا في وقت هذا نقسموا معاهم. فهمتك. فهمت؟ وسبب مصر هو جمال عبد الناصر، الخونة المرتزقه. وانا الحاجة اللي غلطني انه زروال كي كان في الفترة اللي كان رئيس كان ينتقد الخونة المرتزقه، ودرك ولا صاحبهم ولا زعما حاجة كبيره، وانا عندي حسيفه معاه.